في نهاية الثمانينات وبداية التسعينات كانت تجارة الكوكين في أوجها في كولومبيا، وكان وراء هذه التجارة رجل يدعى بابلو إسكوبار اللي يعتبر واحد من أكبر تجار المخدرات في العالم. حياة بابلو إسكوبار تم تناولها في كتب عديدة وفي مسلسلات عديدة وأفلام، يمكن أشهرها ناركوس. يرى كثير من الناس بابلو إسكوبار كشخص سيء وشخص مجرم، ما في اثنين يختلفون عن هذا الموضوع، ولكن في بعض الأشياء سواها بابلو إسكوبار لازم نهتم فيها. فكيف إنه من لا شيء كان ما عنده شيء، من الصفر، بدأ من الصفر، وخلال عقدين من الزمن أصبح واحد من أغنى أغنياء العالم وواحد من أقوى الرجال في العالم. صح عن طريق الغلط، بس إنه صار أقوى رجل في العالم خلال عقدين من الزمن وهو بدأ من لا شيء. كانوا عصابة مديجين يصدرون 15 طن من الكوكين يومياً في أوجهم إلى أمريكا، 15 طن في اليوم الواحد. بلاتا أو بومو، الجملة الشهيرة اللي يشتهر فيها بابلو إسكوبار، والتي تعني الفضة أو الحديد، ويقصد فيها يا تأخذ رشوة أو إنك أنت تموت بالرصاص. بهذه الطريقة قدر يسيطر على أغلب السلطات العسكرية في كولومبيا، كان يدفع بسخاء للناس اللي يأخذون رشوة، واللي ما يقبل الرشوة كان ينقتل. أول محطة لنا هنا في المكان هذا كان واحد من البيوت الأساسية لبابلو إسكوبار. البيت هذا تم هدمه في 2018 من قبل الحكومة. هذا اللي وراي على يميني وعلى يساري كلها شواهد للناس من علية القوم في السياسة اللي قتلهم بابلو إسكوبار. غويليرمو كانو إيسازا، هذا الرجال كان ملتقط صورة لبابلو إسكوبار وهو داخل السجن، الصورة المشهورة هذه، وبسبة هالصورة هذه يوم طلع من السجن راح وقتل الرجال هذا. Rodrigo Lara Bonilla, Minister of Justice. He died because personal fight with Pablo. في هذا الجدار هنا حاطين حفر صغيرة، هالحفر هذه كل حفرة تدل على شخص واحد توفى بسبة بابلو إسكوبار، وعددها تقريبا 46,816 حفرة في هذا الجدار، كل حفرة تمثل شخص واحد. In 1988 3 bombings. 1988. This and finished before the date 89. So in 1988, how many bombs were exploded? Okay, let's do the homework. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16, 17, 21, 24, 25, 25 bombs. الرجال كان يقتل أي واحد يقف ضده أو ضد تجارته، أي واحد من حقين الإعلام أيا كان يقتل من دون رحمة، لدرجة أنه في عام 1989 فجر أكثر من 150 قنبلة في سنة واحدة. 89 start here. Yeah. And show me when finish. Wow. 27 Banco Cafetero. 27, 27, 27 Cafetero, Cafetero, Cafetero. 27, 27, 27 Cafetero, Cafetero, Banco Colombia. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bombs in one day. It finishes here. No. Wow. It finishes here. في عام 2018 الحكومة هدمت هذا المبنى هنا اللي يعتبر واحد من أهم البيوت لبابلو إسكوبار، علشان يبغون يمسحون كل شيء متعلق ببابلو إسكوبار. في عام 1989 كان في سياسي اسمه سيزار غافيريا، وكان يبغى يصير الرئيس، وكان العدو اللدود لبابلو إسكوبار. في تاريخ 27 نوفمبر 1989 أقلعت الرحلة 203 من الطيران أفيانكا رايح من بوغوتا إلى كالي
وتم تفجير هذه الرحلة بعد 5 دقائق من إقلاعها. كان المتهم الرئيسي هو بابلو إسكوبار، لأنه كان يعتقد أن المرشح للرئاسة سيزار غافيرا جالس في الطيارة هذه. في بداية التسعينات أصدرت الولايات المتحدة الأمريكية قرار بأنه أي واحد يدلي بمعلومات عن بابلو إسكوبار راح يأخذ جائزة مقدارها 10 ملايين دولار. المضحك في الموضوع أنه في نفس الفترة هذه بابلو إسكوبار راح وصور قدام البيت الأبيض في أمريكا مع ولده، واشتهرت هذه الصورة لجرأة بابلو إسكوبار أنه راح وصور هذه الصورة قدام البيت الأبيض تحديا لأمريكا. من كثر الفلوس اللي كان عند بابلو إسكوبار كان يصرف 2500 دولار في الشهر بس عشان يشتري مطاطات عشان تربط فلوسه. في عام 1991 قرر بابلو إسكوبار بعد ضغط كبير من الحكومة تسليم نفسه، ولكنه بنى سجنه الخاص وسماه لا كاتدرال. وفي السجن حقه كان قادر إنه يمشي جميع البزنس حقه والأمور حقه من خلال السجن اللي هو كان ساكن فيه، لدرجة إنه كان في مهبط للهليكوبتر في السجن حقه، وكان يجيب الناس اللي يسوي معاهم اجتماعات يجيبونهم للسجن هذا ويجلس معاهم ويسوي اجتماعاته واتفاقيات حقاته. الحين وصلنا ووقفنا إلى مكان راح نروح إلى سجن بابلو إسكوبار. هذا السجن قاعد فيه بابلو إسكوبار لمدة سنة كاملة. الدرجات هذه كانت تودي إلى الغرفة اللي كان بابلو إسكوبار يقول للناس إنه محتجز فيها، ولكن في الحقيقة كان قصر كامل كبير مبني على قمة هذا الجبل. هنا في المواقف هذه كانت الفلوس اللي كان مجمعها بابلو إسكوبار كان دافنها تحت المواقف هذه حقت السيارات. يوم جو الناس بعدين والحكومة كسرت المباني اللي كان ساكن فيها اللي كان مسجون فيها بابلو إسكوبار، وما لقوا أي شيء، ما لقوا الفلوس، كانت الفلوس كلها هنا. No les cobraba por la moto, y si no 10,000 pesitos nomás, o 5 dolarcitos. Mira. لقينا سواق حق بابلو إسكوبار وراي، بس المشكلة هذاك وراي، بس المشكلة ما خلاني أصور فيديو معاه. قال إنه ممنوع لأنه عنده عقد مع شركة من الشركات إنه ما حد يصور فيديو ويعطونا شهريا فلوس، فصورت معاه صورة بس وليس فيديو للأسف الشديد. والمعاونين حقنا يرسلون للحكومة إنه هذه غرفة اللي هو مسجون فيها، ولكن في الحقيقة كان في شيء ثاني. كان يحتفل يوميا، كان في مسبح في السجن حقه، وهذه بعض الصور الحقيقية عن غرفة في السجن هذاك. استمر سجن بابلو إسكوبار لمدة سنة واحدة، وبعدها طلع من هذا السجن اللي هو بناه لنفسه. من كثر ما كان بابلو إسكوبار متوغل جوات الحكومة، السلطات الأمريكية كان لابد لها أن تتدخل وتنقذ الموقف. ولكن بعد كذا سنة من محاولات فاشلة من السلطات الأمريكية ما قدروا يجيبون راس بابلو إسكوبار، فكونوا تحالف مع جميع أعداء بابلو إسكوبار. كانت أمريكا والحكومة تدعم هذا التحالف، وسموا التحالف هذا بلوس بيبيس. فكان في آخر سنة من حياته كان بابلو إسكوبار مطارد ومطلوب من السلطات الكولومبية والسلطات الأمريكية، تحالف العصابي حقت الميليشيا لوس بيبيس. لما كان هو وعائلته قاعدين يهربون من السلطات، بنت الصغيرة تعبت وكانت بردانة جدا، فعلشان يدفيها حرق 2 مليون دولار علشان النار تدفي بنته.
أكثر ما كان يخوف بابلو إسكوبار إنه هو ينسجن في أمريكا. في جملة كان دائما يرددها ويقولها: خير لي أن أموت في كولومبيا من أن أسجن في أمريكا. وهذه مو بس مقولة في الأفلام ولا شيء من هالقبيل. في يوم من الأيام لما ضاق الحصار على بابلو إسكوبار، قعد مع أهله وتعشى معاهم كآخر عشاء له قبل ما يروح ويتخبى لحاله. وخلال هالعشاء هذا قال لأهله، وراهم المسدس وقال لهم: في هذا المسدس في 15 طلقة، 14 منهم راح تكون للأعداء والأخيرة راح تكون لي. فكان مبيت النية إنه راح ينهي حياته بالانتحار ولا راح يروح إلى أمريكا. هذا هو المبنى اللي كان متخبي فيه بابلو إسكوبار في آخر يوم من أيام حياته. الحين تحول إلى مدرسة يعلمون اللغة الإسبانية. من هذا المبنى راح من الشباك الخلفي إلى الأسقف حق العماير. كيف مات بابلو إسكوبار ما حد يدري، ولا حد يقدر يجزم 100% كيف مات بابلو إسكوبار. أغلب الناس هنا في كولومبيا مقتنعين اقتناع تام إنه بابلو إسكوبار انتحر ولم يقتل لعدة أسباب. في آخر أيامه كان بابلو إسكوبار يسكن في هالبناية هذه ومتخبي في البناية هذه، وكانت التعليمات اللي عطوه إياه إنه لا تتصل أكثر من اتصالين في اليوم تقريبا، والمدة الاتصال لازم تكون أقل من 6 دقائق علشان ما تلقطك الرادارات حقت الشرطة. مشت أيام كثيرة وهو ما كان يتصل إلا يمكن اتصال واحد أو اتصالين مدتهم دقيقة دقيقتين. في آخر يوم من حياته كان في أكثر من 23 اتصال من تلفونه، وكثير من المكالمات هذه كانت المدة تتراوح أكثر من 20 دقيقة. فكانوا الناس يقولون إنه قد يكون خلاص استسلم، صار يتكلم مع أهله وأصدقائه ويودعهم، وكان يقول للسلطات: تعالوا أنا هنا. حاول بابلو إسكوبار الهرب من خلف هذه العمارة إلى الأسطح، وصار يهرب، وخلال هروبه ميليشيات لوس بيبس أطلقوا عليه طلقتين. هالطلقتين هذه واحدة كانت في يده والثانية كانت في رجله، وطاح بعدها بابلو إسكوبار. وهذا هو السقف اللي مات فيه بابلو إسكوبار. بابلو إسكوبار انتحر أو قتل ما ندري. هذا هو المكان اللي مات فيه. في طلقة لقوها في راسه، وهذه الطلقة هو اللي أطلقها بنفسه. وفي بعضهم يقولون إن لوس بيبس هم اللي قتلوا بابلو إسكوبار. هذه كلها آخر ما توصل له المعلومات اللي الناس أخذوها إن بابلو إسكوبار انتحر بنفسه وما انقتل. كانت المحاولات إنه يمسكونه على قيد الحياة ويسلمونه لأمريكا. بعد تقريبا حول 10 دقائق من موته وصلت السلطات الأمريكية والسلطات الكولومبية إلى موقعة الحادث. وهذه كلها أقاويل مأخوذة من الناس المقربين لبابلو إسكوبار، عكس ما يقول الإعلام الرسمي. الطلقة اللي كانت على رأس بابلو إسكوبار كانت في هذا المكان. وأخو بابلو إسكوبار اللي هو عايش للحين وتقدر تروح تزوره في بيته وتشوف المتحف حقه، يقول بتأكيد تام إنه بابلو إسكوبار قتل نفسه لأنه كان يقول بشكل يومي لإخوانه وأهله: إني أنا إذا انحشرت وما لقيت في طريق إني أهرب راح أقتل نفسي بالطلق هنا. في بعض الناس يسمون بابلو إسكوبار بروبن هود لأنه كان يساعد الفقراء كثير، لدرجة أنه بنى 400 وحدة سكنية في حي من الأحياء في ميديجين، وهذا الحي إلى الحين موجود ويسمى بحي بابلو إسكوبار، والأهالي حقين هذاك الحي إلى الحين يحبون بابلو إسكوبار. اليوم جثة بابلو إسكوبار مدفونة جنب عائلته في مقبرة هنا في ميديجين، جنبا إلى جنب مع أبوه وأمه وأهله. الحين راح نزور المقابر اللي دفن فيها بابلو إسكوبار. هذه كانت قصة بعض المعلومات عن بابلو إسكوبار. اللي ما شاف المسلسل أنا أنصحكم تشوفون المسلسل، لأنه تعكس حياة عن شخص حقيقي كان عايش على الأراضي الكولومبية، شخص بدأ من الصفر ووصل للقمة ورجع للصفر. لو قصة بابلو إسكوبار ما كانت حقيقية كان يمكن تحس إنها وحي من الخيال، ولكنها فعلا قصة حقيقية وحدثت على الأراضي الكولومبية هنا في ميديجين. إذا عجبك الفيديو هذا سو لايك للفيديو واشترك في القناة وشوف الفيديوهات الثانية وانشر هذا الفيديو في كل مكان، لأني أنا متأكد إن اليوتيوب راح يمنعون الإعلانات من هذا الفيديو. نشوفكم على خير، الليل قرب، مع السلامة.